سلام البنات، مرحبا بكم البنات. عندي بزاف ما درت لكمش فيديوهات، على بالي بلي طولت عليكم، كنت مريضه شوية، بصح معليش انا جيتكم بحاجة خفيفة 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 ونديروها في الصيف مع هذه السخانه، ساهله ساهله وبنينه. انا درتها اليوم في الغداء، ما امنتش بلي تجي بنينه بالطريقة هذه. L'essentiel ما نطولش عليكم، نبداو بالمقادير. هي حاجة simple وسهلة، شتي في نص ساعة ديريها. المقادير وش هما؟ انك ديري تحكمي طرف الدجاج هكا ولا كش ما عندك، هذوك اللي يقعدوا من الدجاج كيما نقولوا حنايا العظام، تقدري ديري بهم نورس صوص عادي. تحكمي تحمريهم مع 4 سنات ثوم وبصله صغيرة، ديري ملح، ديري ها كيما في الفوطو هذه، ديري ملح، ديري اسمه فلفل الكحل، ديري شوية كمون، ما تكثريش، عندك الملح لا تجيك مالحة بزاف. L'essentiel قليهم حتى يطيب لك هذاك الدجاج، ومن بعد في كي يطيب لك الدجاج هذاك حكمي نص ايطرا كيما هنا في الفوطو هذه باينة، نص ايطرا حليب، ديري فيهم زوج مغارف فرينه ماهمش معمرين غاع، كيما نقولوا ممسوحين، OK. وتحطيهم على هذاك الصوص هذاك اللي تكون déjà تقلات وطابت. تحطيهم حتى كيما نقولوا تعقد هذيك la sauce، بصح ما تعقدش بزاف، تولي كلي هكا تقعد شوية liquide كي الحليب هاي. ومن بعد تكمل طيابها في ال four، OK. L'essentiel كي يبرد لك هذاك الصوص ديري فيها زوج حبات بيض وخليها de côté. من جهة اخرى حكمي قلي زوج حبات بطاطا كيما هي في الفوطو هنايا، وزيدي قلي زوج حبات بيضنجان كيما كاين عباد اخرين يقولوا الدنجال، وبروكلو ثاني غليه في الماء البروكلو، OK. غلي او غليه الساعة في الماء، ومن بعد كي يبرد قليه قليه، ماشي ديري له الفرينة، لا لا، قليه عادي، OK. في plat عادي هكا دهنية بالزيت وديري لوحي الحوايج اللي قليتيهم كاع، وديري الصوص تاعك هذيك من الفوق، وديري لها ال fromage râpé مثلا كيما ال fromage râpé، ال fromage العادي قادرة ما ديريش، اللي ما عندهاش تقدر ما ديرش، بصح يعني مع الصيف الحوايج هادو ديما يكونوا عندنا في الدار. حطيها في ال four طيب، ما تطيبش بزاف، ما تطولش بزاف، ما تخليهاش حتى تنشف، تقعد شوية liquide، مع تزيد تبرد راهي تشد روحها، تجي بنه خرافية. L'essentiel البنات جربوها راهي روعه.